فوق التفاح. ندخلو الفران مسخن على درجه حرارة 180، وغادي ندير له تقريبا واحد 50 دقيقة حتى 60 دقيقه. وإلا درتو في الفران ديال الغاز، كتشعلوا له درجه حرارة مهيله، يعني يكون قليل الفران، وتخليه تقريبا ساعة المكانه. والتوقيت تيبقى على حسب الفران ديالكم، واش خفيف ولا ثقيل. حيت كاين الفران اللي خفاف دغيا تيسخنوا، دغيا تيطيب فيهم، كدوز غير 45 دقيقة، 40 دقيقة تيوجد. واللي تيكون ثقيل راه تيوصل حتى لساعة د المكانة. دابا غادي ناخذ الخليط ديالي، غادي نفرغوه فوق التفاح. نهز يديا وغادي.